السلام عليكم ومرحبا في دروس الصباح. معكم محمد بياض. ان شاء الله غادي نشوفوا لو باي كوميرسيال، وبالضبط غادي نشوفوا لو دروا ديفيكسيون دي باي كوميرسيال. دونك هنا هاد لوكا يعني لو بايور غادي يبغي يخرج لوكاتير، مي كاينين لي كا. فوالا لو بايور souhaitant mettre un terme au contrat de bail doit mettre en demeure le locataire en précisant la raison qu'il invoque et accorde un délai pour l'éviction à compter de la réception de la mise en demeure. C'est-à-dire, le bailleur a demandé au locataire quitter le local avant le délai de contrat. يعني هاد الحالة هادي ملي البايور غادي يبغي يخرج اللوكاتير مي قبل المدة اللي متفقين عليها ولا كاينة في الكونطرا ديال الباي كوميرسيال. دونك فوالا هنا غادي يبغي يخرجو مي لو بايور اكوردي ان ديلي بور ليفيكسيون. دونك البايور كيعطي واحد المدة لذاك اللوكاتير عاد كيخرجو بين ما هو يوجد راسو. مي هاد المدة اش كتسمى دونك كتسمى الريسيبسيون دو لا ميز اون دومور. هاد لا ميز اون دومور هي الاشعار بالافراغ وكدار عند المفوض القضائي. دونك فوالا délai de la demande 15 jours si le motif est le non-paiement des mensualités locatives ou si le local menace de tomber en ruine, et 3 mois dans les autres cas. Donc هنا délai de la demande كتكون 15 jours بالنسبة في حالة إلا كان هاد اللوكاتير ما كيخلصش يعني الشهورة ديالو نون بيمون دي مونسياليتي، ولا كان يعني المحل هذاك اللوكال يعني اهل للسقوط. يعني في هذه الحاله كتكون 15 جور، مي من غير هذه الحالات الجوج دونك لي زوتر كا غادي تكون فيهم 3 اشهر 3 موا. دونك فوالا à l'expiration des délais le bailleur a le droit de saisir la justice pour l'homologation de la mise en demeure à l'intérieur d'un délai de 6 mois de fin du délai accordé au locataire. دونك هنا عند انتهاء فترة صاحب المحل عنده الحق الانتزاع العدالة للموافقة على السكن خلال فترة 6 أشهر من نهاية فترة التأخير. Voilà. Le président du tribunal vérifie l'exactitude du motif justifiant le congé et se prononce ou la rejette sans possibilité d'accorder des délais additionnels comme c'est le cas sur l'ancienne législation. Donc هنا رئيس المحكمة soit le tribunal de commerce ou bien le premier instant. donc رئيس المحكمة هنا كيتأكد من هذاك الميز اون دومور من الإشعار بالإفراغ وما كيزيدش المدة على 6 أشهر عكس المشرع يعني الليجيسلاسيون اونسيان اللي كان قديم. يعني المشرع اللي كان قديم كانوا كيزيدوا واحد المده اديسيونيل. هنا سون بوسيبيليتي داكوردي دي ديلي ما كيزيدش واحد المده. رئيس المحكمه كيتاكد ديما هاد الميز اون دومور دونك فوالا، ولكن ما كيزيدش شي مده على 6 اشهر كتزيدش. دونك فوالا دونك دابا غنشوفوا لي كا او ليفيكسيون دي بايور اي جيستيفي. غنشوفوا الحالات اللي ممكن البايور يخرج فيها لوكاتير يعني يطردو من اللوكال مي كتكون جيستيفي يعني عنده واحد البروف، عنده واحد لي بروف اللي علاش خرجو. دونك فوالا l'indemnité d'éviction n'est pas due par le bailleur dans les cas suivants. article 8. دونك هنايا في هاد الحاله كي قلنا لو بايور ما غاديش يعطي واحد التعويض لوكاتير. علاش؟ حيت عنده واحد جيستيفيكاسيون. دونك فوالا donc premier cas, défaut des paiements de 3 mensualités locatives dans un délai de 15 jours à compter de la mise en demeure des bailleurs. donc هاد الحالة هادي c'est très important. donc هنايا premier cas يعني الحالة ديال إلا اللوكاتير ما خلصش 3 شهور ديال الكراء. يعني هنايا ممكن البايور عنده الحق أنه يخرج اللوكاتير وغادي يعطيه واحد 15 جور كيف ما شفنا. donc ما غاديش يعطيه واحد التعويض. فوالا. Le deuxième cas, si le locataire opère sans le consentement des bailleurs un changement dans le local nuise à l'immeuble et sa sécurité augmentant ses charges sauf engagement de remettre les lieux en état dans les 3 mois. هنا الحالة ديال إلا أنت كلوكاتير وفسدتي شي حاجة في المحل
يعني مثلا لوكاتير كيدير شي تغيير في المحل، يعني فتحتي شي باب جديد ولكن سون اكورداسيون ديال البيو، يعني ما وافقتيش، يعني ما شي في العلم ديال البيو، خاصك ضروري تاخذ الموافقه ديالو عاد دير داكشي. انت ما خديتيش الموافقه ديالو، مشيتي مثلا هرستي الشارجه في اللوكال ولا درتي شي حاجه ولا استهلكتي مثلا الماء ولا الضوء بزاف لواحد الدرجه قصوى ولا درتي شي حاجه وما علمتيش، دونك هنايا ممكن البيو يبغي يخرجك، غادي يخرجك ما غاديش يعطيك واحد التعويض. مي هنا باستثناء الا بدلتي من المحل، الا درتي داكشي يعني فسدتي شي حاجه مي ورجعتيها قبل ما تدوز 3 شهور كيف ما كانت، رجعتيها كيف ما كانت، هنايا اللي ما عندوش الحق انه يخرجك، ولا خرجك خاص ضروري يعطيك لي زانديمينيتي. دونك فوالا. Troisième cas, changement d'activité commerciale sans l'acceptation des BIE. يعني هنايا sauf engagement de reprendre l'activité intérieure dans les 3 mois. هنا يعني الا مشيتي تغيرتي لاكتيفيتي كوميرسيال ديالك، باغ اكزومبل انت كنتي سبيسياليزي في واحد لاكتيفيتي اكس ودرتي واحد لاكتيفيتي ايغريك مي سون لاكسبتاسيون ديال البيو، دون الموافقه ديال البيو، هنايا ممكن يخرجك وما يعطيكش واحد البيو، يخرجك وما يعطيكش واحد لانديمينيتي. دونك فوالا، مي باستثناء الانغاجمون دو ريبوندر لاكتيفيتي انتيريور. دونك هنايا باستثناء الا مشيتي تا رجعتي قبل 3 شهور، رجعتي لاكتيفيتي ديالك اكس اللي كنتي ديجا كتيكزيرسي، هنايا ما عندوش الحق انه يخرجك، لا خرجك ضروري خاصو يعطيك لي زانديمينيتي. كاتريام كا سي لو لوكال موناس دو طومبي اون رين. هنايا الحاله ديال مثلا الا كان المحل اهل للسقوط، هذاك اللوكال يعني معرض للسقوط، مثلا دوز واحد المدرشه، دونك هنا في هذه الحاله هذه راه البيو عنده الحق انه يخرجك يعني وما غاديش يعطيك واحد لي زانديمينيتي. sauf si le locataire démontre que le défaut d'entretien légal ou contractuel est la responsabilité des bailleurs malgré sa mise en demeure. دونك هنا باستثناء الا كان لوكاتير والبيور متفقين على ان اللوكاتير انه غادي يخرج، دونك فوالا الا كانوا متفقين بداكشي بالتراضي، دونك هنا راه ما غاديش يعني غادي يخلص ليه، دونك فوالا يقدر البيور غادي يخلص اللوكاتير يعطي واحد لانديمينيتي ويقاسبوا الصبر بيناتهم كيف ما كنقولوا. Cinquième cas, il y a si le local près des faits des locataires de la force majeure ou des cas fortuits. Voilà. On a aussi sous-location en violation d'une stipulation contractuelle. بحال هنا دابا باغ اكزومبل انت في البند في الكونترا دي باي كوميرسيال في الاول دايرين بانك ما غاديش دير واحد السولوكاسيون، يعني ما تقدرش تكري نتايا هذاك الباي كوميرسيال اوترو بيرسون او بيان ان تيير ومشيتي درتي خالفتي هذاك الكونديسيون، يعني مشيتي درتي السولوكاسيون، هنايا ممكن يخرجك وما يعطيكش لي زانديمينيتي. On a aussi perte de la clientèle de l'achalandage suite à la fermeture des locaux pendant au moins 2 années. Donc voilà، هنا في الحالة إلا لوكاتير منذ 2 هو فاقد الزبناء، ما كيجي عنده حتى واحد، يعني ما كيجي عنده حتى واحد بالنسبة للكليونتيل، دونك فوالا هذاك الفون كوميرس ما بقى جايب لي حتى واحد. وكاين هاد يعني لا شارونداج غادي نشوفوه بلي ديطايي في الفون كوميرس اش كيعني. دونك فوالا هادشي اللي كاين. ميرسي دو فوتر اتونسيون. اللي مازال مشترك يشارك في القناه، دير لايك، خلي شي كومونتير الاراء ديالكم كتهمني. شكرا للمشاهده.